سلام البنات، مرحبا بكم على قناة شاشا كوكينغ. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم تاني جيتكم بطلبيه تاع بقلاوه خدمتها معاكم، تشوفوها خطوة بخطوة وتاني تشوفوا الطياب ديالها في فرن السعادة. دوك حنبدا هاد les vidéos هادو منا الفوق نطيبو غير في فرن السعادة باش هكذا نتعلموا الطياب ديالو. كما راكم تشوفوا هنايا كانت عندي طلبية تاع 50 حبه بقلاوه بالكاوكاو. هنا تشوفوا تانيك العقدة تاع الكاوكاو كيفاش تجيكم معسله، وتانيك الطريقة تاع خدمتها وطيابها. الصح انا بازيت على الطياب اكثر من الخدمة parce que عندي شحال من فيديو تاع البقلاوه. هنا الوصفة تاع العجينة، درنا كيلو فرينه، دخلت لي فيها كيلو فرينه، 250 غرام سمن، قرصة ملح. هنا في العجينة درت حبه بيض، ما نديرش حبه بيض، ماء الزهر وملعقه خل. نعجنوها مليح، لازم في ال pétrin تكون عجينه طرية. نبيتوها وبعدك نديرو 14 كره، نوزنو العجينة بعدك نقسموها 14، نديرو 7 من التحت و7 من الفوق. دوك هنايا راني نحل في السبعة هذوك اللي يجو من التحت. هنا نحلهم انا بالفارينه والمايزينا، نخلط الفارينه والمايزينا، جاتني mieux que المايزينا ما يلصقوليش الورقات في بعضهم كي نجي حنحيهم. هم هنايا حليناهم كامل. درك هنا نفتحوهم بالعقل بالعقل. وإلا شفتوهم يلصقوا لكم تقدروا تخدموا غير بالربعة ولا بثلاثة، تحلوهم ثلاثة ومن بعدك تحلوا ثلاثة ومن بعدك تحلوا ثلاثة ولا أربعة أربعة. إلا شفتوا بلي هاد 7 c'est بزاف يلصقوا لكم، يسمى الورقات يلصقوا في بعضهم. هنا نحلوها على قيس تاع ال moule ديالنا. انا درت ال moule تاع 30 على 40، هو جالي 54 حبه، جاتني 54 حبه تاع بقلاوه في ال moule هذا تاع 30 على 40. هنايا نوزعوا الورق هادوما تاع البقلاوه، وانا بين الورقة والورقة ما نديرش المايزينا، ندير غير السمن. وهنا خدمت غير بالسمن، ما خدمتش بالزبده التوريق، انا نخدم غير بالسمن. ما وليتش نستعملها زبدة، ما نكذبش عليكم، زبدة التوريق نخدمها كامل تقليدي في تقليدي بالسمن، العجينة بالسمن والتوراق تانيك بالسمن. وقلت لكم ما درتش المايزينا بين الورقات. شوفوا ما تخافوها، شوفوا العجينة الله يبارك تتكسل كما تحب، يسمى ما تخافوهاش تتقطع ولا. كما قلت لكم ال moule هنايا 30 على 40، خرج لي 54 حبه تاع بقلاوه. هنا الكاوكاو تاني كما في الكعكات، حمصته على بياض، خليت ال four ناقص à peu près 100 درجه وخليته يتحمص، طلعته للفوق وخليته يتحمص مليح قريب ساعة، ساعة ونص، يسمى يطيب، يتحمص بيض ماشي حمر. وهنايا درت له، شوفوا هنا درت في 600 غرام كاوكاو، درت 150 غرام تاع الكيلو 600 تاع الكاوكاو، درت 150 برك غرام تاع السكر plus المعطرات نتوما واش حبيتو، عطر اللوز ولا الجوز ولا مع مزهر. شوفوها كيفاش راهو يتفتل كي الطعام، ما تشمخوهاش بزاف، غير هكذا قسمه تنفتل برك شوية، هذا ما كان. وهنا توزعوها في ال moule. كملت هنايا درت الطبقات الفوقانيين، هنا نخليها تريح باش من بعدك نقسمها، نغطوها ب sachet ونخليوها تريح ومن بعدك نقسموها. هنا هاي اللي قسمت البقلاوه، قلت لكم خرجت لي 54 حبه، هاولي قسمتها بهذا هاد ال moule كنت تشوفوه فيه، هذا خرج لي 54 حبه. هنايا كنت دهنتها باش ندخلها نطيبها، كانت باتت ومن بعدك هنا دهنتها باش شوفوا هنا. دوك هاوليك فرن السعادة شعلت من الفوق، من التحت كما راكم تشوفوا هنايا، غير من التحت برك. انا الفرن تاع السعادة ديالي قلت لكم يا اخي ب gaz de ville، شوفوا النار ديالو. هنا درتها قاويه à fond الاخر تاع النار تاع الفرن هدايا. ودرتو في deuxième étage، ما درتوش في l'étage لا الفوقاني لا التحتاني، في deuxième étage. هنا قوة النار قاويه حتى الاخر. دوك كي تشوفوا هنا les bords هادوما طلعوا توركوا، هاد الحواشي هادوما تاع البقلاوه كما كتشوفوا في الصوره، كي تشوفوهم هكذا تورقوا طلعوا، هنا تنقصوا النار، نقصوا لها النار وتخلوها تطيب في غردها. انا هنايا كنت حابة نطلعها للفوق بصح ما طلعتهاش، شفت باللي بدات تمتم، بدات تحمر لي، بدات تحمر، شوفوا بدات تحمر من الفوق. il vaut mieux ما نطلعهاش، كون نطلعها للفوق تحمر لي من الفوق وما تطيبليش من الداخل. خليته toujours كيما راهو، كيما راكم تشوفوا فيه، برك نقصت هنايا، شوفوا نقصت هاي، شوفوا النار كيفاش ولات زرقاء، نقصت لها وخليتها قريب 2 سوايع، ما نكذبش عليكم، 2 سوايع خليتها. هاد البقلاوه طابت 2 سوايع وكنت قادرة نخليها plus، فهمتوني، خاطر السنيوه ديالي ثقيلة déjà، وهاد الحديدة تاع فرن السعادة ثقيله، يعني ما تخافوهاش نحرق. هنا شعلت من الفوق وخليت لتحت. شوفوا الله يبارك الورق هنايا ولاو يطاير، وليت نحبط فيهم بال spatule، ولات ولا غير طارولي الله يبارك، تورقت حتى الورق قلت لكم ولاو ينقلبوا على بعضهم. انا ما درتش انا ال cure-dent، فما نحبش ندير ال cure-dent في الحبات، بصح ما نكذبش عليكم قعدت غير نحبط فيهم بال spatule من الفوق باش يحبطوا لي، ما ينقلبوليش وما يحمروا لي من الفوق. هنا toujours مازالني مشعله الفوقاني والتحتانيه مازال. هنايا انا toujours شتو هاد الحاشية هادي نحي دائما ونشوف الا طابت لي من التحت، ما نكذبش عليكم toujours هاد الحاشية نقطعها في ال côté هكذا، مقطعه حبه نص حبه هكذا، هذيك الحاشية هذيك نخرج السنيوه نرفد نطل، نخرج السنيوه نرفد نطل، on sait jamais. شوفوا هنا راني حبطتها للتحت، اني باش نقول لكم شوفوا تبعوني برك خطوة. شوفوا هنا راني حبطتها لتحت وشعلت لها دوك الفوق كما كتشوفوا، راني شعلت الفوق باش تطيب في غردها تاني كنت تورك. هاي لك شوفوا حبطتها للتحت دوك وطفيت التحتاني دوك طيب كاع على السخانه. دوك هنايا تتحمر وطيب. شوفوا الورق، شوفوا ورقها الله يبارك، قاعدة قدامها غير نحبط فيهم. هنا نشوفوا ما درناش نشا بين طبقات، درنا غير سمن، وشوفوا تورقت الله يبارك، تكون العجينة شابه والفارينه تانيك شابه، تجيكم ما شاء الله. شوفوا شتوني كيش راني نحبط فيها. هاي لكم هنايا، هاي بدات هنا، شوفوا هاي بدات تحمر، هاي ناس هنا، هاي ليك حمارت. شوفوا كيما تشوفوا عسلتها هنا. العسل هي normalement يدخل لها 1.300 كيلو، انا درت 1.600 كيلو. كلات لي العسل parce que الكاوكاو يشرب العسل ماشي كيما اللوز، لازم تعسلوها مليح ما نكذبش عليكم باش ما تجيكمش ناشفة عفوا ناشفة من الداخل عفوا. ومع السلامة.